نهار 7 مارس عام 13. 13. قداش تو عندك؟ توا 7 مارس عملت 81 سنة. تبارك الله. مولود في نهج الحبيب، زنقة كبيرة، numéro 13. بديت قريت في الخيرية أول مرة، وبعد تالي عديت l'école professionnelle، تعلمت sculpture. نحت. اي، انا صنعتي sculpteur. نحات يعني. اي، على اللوح. على اللوح. اي، من بعد. اي، سلمت فيها المهنة هذه؟ سلمت فيها، دخلت من بعد في الشرطة عام 40. في الصغرى اش كنت تلعب؟ ومع شكون تلعب؟ نلعب هنا في الزنقة هذه مع أولاد الحومة. شو اللعبة اللي تلعبوها؟ نلعبوا الكورة. نمشيو للمقعد الخيرية، نتفرجوا في النصارى يلعبوا الكورة هذيك، ولينا نلعب الكورة بالشوالق، وبعد حتى كورة صغيرة، والزنقة فارغة، وجيران طيبين يخليونا نلعب، يقول لك يلعبوا قدامنا خير من اللي يخرجوا للشارع. مقعد وين توا نتاع الشرطة الكل سنتري، كانوا فيه زوز ملاعب، واحد نتاع gendarmes وواحد نتاع الليتان. نمشيو هذيك يسيبونا في المقعد، نعديو العشية الكل، نقولوا نعرضوا الربيع ونجيبوا الكاسكروتات معانا من ديارنا، واحد نمشيو لغادي. عاد الرياضة والنصارى يترناو، وانا مغروم بالحراس. حارس. من الحارس. من اصلك؟ من اصلي، من اللي تفرجت في المقعد هذاك. علاش؟ على خاطر نجيو الحراس ويخليونا ناخذ، فهمتني؟ هما يبداو يلعبوا، نشوف اللي يترمى منا يمشي منا، وليت كي نروح ونجي نلعبوا في الحومه نحب نعمل لك اللي ريتو، فهمتني؟ من وقتها عملوا minimes عام 31 الترجي، أول minime عملتها 31. أنا مع في الحومة غادي، احنا كنا جماعة الترجي الكل من باب سويقة، 7 ملاعبية ولا 8 من باب سويقة. إيه، فما عندنا سي محمد الزواوي وسي محمد والترجي يسكنوا في الزنقة الأخرى. إيه، كي لقاونا نلعبوا هنا وكل شيء، عيطوا لي شيء من وقتها الترجي. ايش كانت طبيعتك كيف كنت صغير؟ طبيعتي شنو هي؟ طبيعة الناس العاقلين، كنت عاقل. عاقل ياسر. عاقل. نعاركوا ولا نعملوا ونحترموا الكبير، وقت يجي واحد من الزنقة جار واحنا نبداو نلعبوا هو خاطينا، معناها مش لابونا، لا نهرب حتى يسكر الباب باش نعاودوا نلعب. الاحترام والانضباط. الاحترام بالطبيعة، مش ما توا قول له وخر ما يوخرش، كيفاش؟ مش معقول. فما نحشموا اللي في الحومة الكبير تاع الحومة الناس الكل تقدروا، مش خاطر بابا غايب وهذاك، لا، الناس الكبار الكل تاع الحومة باتنا الراس مطبس، وحتى كي نتعداو كبرنا شوية ولينا شوية عزات، كي نتعدى ما نثبتش في الديار تاع الناس حتى نوصل باب دارنا. بدينا minimes، بدينا في القبة نلعبوا في القبة تاع البدار هذيك. من ال minimes طلعت junior، طلعت في junior. ديما جول، حارس مرمى. دايما حارس مرمى. هذاك شغل حارس مرمى هذيك كان في مغروم ياسر كنت. ثم هذايا شيزاس الجول نتاع السورتين واللي شنو الجول نتاع الراسين، هذوما كانوا يتريناو في الفرج مول، الفرج مول في باب سعدون. كنا نمشي وغادي نبداو بطالين نقراوش، نمشي ونجي ورا الجول وهذوما ونبدا نتفرج. بعد وليت junior، طلعت لل junior نلعب في ال junior. اللي كان يلعب حارس في الترجي محسن القليبي. محسن القليبي يعمل جيمناستيك في النصرية، يعمل في الليل وال soleil. فلت من الباربيكس هذاك، تضرب في الحيط، خلع كتفه، عملوا له جبيرة كل شيء. وقت عبد الصمد الله يرحمه، مبروك عبد الصمد، يقرا في جامعه الزيتونه، يلعب هو حارس في الترجي ال réserve. لعب عبد الصمد مباراة ولا اثنين ولا ثلاثة وكل شيء، وانا junior طلعت junior. جا سي شادي زويتن الله يرحمه، كان رئيس الجمعية. ها رئيس ومؤسسها. قال لهم توا عبد الصمد راهو ماهوش قاعدين نخسروا به ولا بلاش، عاد نطلعوا هذايا نتاع ال junior فيه قابلية ظاهر فيه باهي يتكون مازال صغير. طلعوني للفريق الاكابر. ايش كان شعورك اول مرة أول تجابه مرة الجمهور وفي قسم جمهور كبير؟ وقت انا في اول مباراة عملتها في زويتن، والله الملعب هذا عديت فيه شبابي كمباراة وكتمارين، او في الفريق بتاع الترجي او في الفريق القومي، او وقت اللي وليت مدرب مع الممرنين الاجانب اللي انا ودراوه مع كريستيك وتوزيق وجيران. بعد انا كي رجعت للادارة نتاعي جاب الناصف وجاو علي ميلود. بحيث الملعب هذا كان رقم واحد بالنسبة للملعب. رقم واحد هذا قبل المنزه. المنزه. طبعا. المنزه كان في stade سمادجا بورج، ومن بعد تالي ولا يونغ بيريز، على خاطر يونغ بيريز يهودي champion du monde وتونسي. قبل كانوا الستادات فارغين، معناها حتى ال filet في الكون ما ثماش. كانوا كرم، حق الواد، خيار الدين، stade les Agricolos المكتب الفلاحة فيه terrain، هذاك ستاد كالو في المنزه توا مقابل المنزه وين الكيوسك والناس تسكن، كان ستاد اسمه ستاد كالو. كان ال terrain تاع جندارك وين الريفولون توا في باب عليوة، كان stade de l'effort وين الوحدة نتاع تعمل ال ciment والواحد ستاد، كان جمعية اسمها l'effort، هذيك كنا ستاد غادي حيلوا فيه l'Espérance تلعب غادي. وهذم كل الملاعب اللي لعبت بهم طبعا. هي لعبت فيهم الكل بالطبيعة. هذايا عندي فيه معناها ذكريات حياتي الكل، خاطر كانت المباراة الدولية والمهمة ما تتلعب إلا هنا. وبالأخص المرمى هذه فيها حاجتين. أولا وقت ناخذ في ال mi-temps تبدا عندنا تشجيع من الجمهور نتاعنا حدانا. ثانيا الشمس تغرب، ما عادش تجيني في عينيا خد خد، وقت نمشي غادي تبدا عالية، وفي خاطر ما نلعبش بالكاسكيته، بعد نلعب بالكاسكيته نبدا نلعب وتعمل يدك هكا على الثلج، فهمت؟ عاد فيها حاجتين، الشمس تغرب منا نولي نتفرج بالكدا، وثانيا جمهور المسلمين الكل يقعدوا منا، والاجانب يقعدوا من غادي، يهود ولا طلاين ولا، اما هو الارض كيف كيف، بغينا اوهام وبرا. وما كانش معشب، ما كانش فيه معشب ولا حتى الغسيل يجيبوا لنا البتيه نتاع الماء، ما فماش كان دوش، بعد عملوا لنا الادواش. كنا كي نخرجوا البتيه نتاع الماء نغسلوا طرافنا، بعد تحسن وعملوا الفيستيرات كانوا غادي، ما كانوش هنا، كانوا غادي، نمشيو وقتها عملوا لنا الدوش، الدوش باردة، بعد ردوها لنا سخونة، وال pelouse غادي كان الناس واقفة، فماش غادي، هذوك ال pelouse واقفين، بعد عملوا معناه كما يقولوها ال gloire نتاعي و المجد نتاعي، معناها كله من هنا، كتلة من هنا. هم نلعبوا في زويتن في المنزه، بعد يونغ بيريز نلعبوا كان ماتش ولا اثنين في يونغ بيريز، نلعبوا l'UST ونلعبوا l'Italie، حتى هذاك كان ستاد كاريتو l'Italie. كانت البطولة في الجنوب والوسط وحده، والشمال الكل وحده، وتونس، وفي الاخر الاول مع الاول يعمل مباراة ماشي وجاي، اللي يربح هذاك هو بطل تونس. يعني انا نلعب في تونس ما نمشيش الجابس ومتلوي ولا لا لا، وتاع متلوي ما نمشيش الباجة والكاف، الناس تصبح تقرا مشي تخدم. هذا والتمارين عند الاول، الفريق القومي كان يتمرن مرتين وقت اللي يعيطونا في هنا نترناو نعملوا التمارين نتاعنا، ومن بعد تالي يهبطونا البحر يفطرونا، ومن بعد واحد يمشي لمكتبه واللي يمشي يخدم على روحه. كانتش تربصات. هواية بأتم معنى الكلمة. 1000%. أنا أول تونسي في المنتخب، أو عندك تصور تو نوريك، أنا الوحيد تونسي عام 37 38 ضد قسنطينة، وكلهم أجانب إلا أنا. أنا من خداوني في المنتخب نتاع تونس من عام 37 حتى العام 49 48 كان. قداش من عام؟ تقريبا 10 سنين. من اللي كانوا الكل نصارى حتى ولاو الكل والحراس النصارى الكل يقعدوا معي وراي. هما des remplaçants. احتياطيين. احتياطيين. ومن بعد ولاو توانسه. كي ولينا كل توانسه، اول حارس مشى معايا هو دويك، علي دويك، كان هو remplaçant تاعي. الثاني حارس الله يرحمه المنوبي بن سعيد بتاع CAB. هذاك قعدت 10 سنين على بعضهم. ايش كان يعمل الوالد؟ بابا كان يخدم جنان في البلديه. وكانش موافق؟ لا، ما موافق، هو ماهوش حابب. انا كنت انا وقت اللي بديت، نحكي لك حكاية حلوه، وقت اللي بديت امي هي مغطيه علي الله يرحمها. جاتنا ماشية الترجي باش نلعبوا في سكيكدا. في الجزائر. في الجزائر، تقصد ولاية قسنطينه، وقت اسمها فيليب كاس افريقيا. مشيت لامي قلت لها انا نمشي. قالت لي، انا كنت كي تروح من صفاقس المخر نقول له جا بكري، كي تجي من سوسة مخر نقول له جا بكري، توا كادي باش تعبد 4 ايام انا مد برا بوك برا. وكان يعلم انك تلعب؟ هي ما عامل روحه. عامل روحه ما في بالوش. حاطت امي هي قالت لي برا، كل مشيت. جاني خلاص شباب، توا ما زالش صفاقس وسوسه، توا وليت ماشي الجزائر عاد، ومن بعد شوف عاد باش تمشي من بعد. جات امي قالت لي بربي خليني نقول لك، يخليني لاهي فيها الكورة، قاعد يخدم وقاعد يقرا على روحه وقاعد يخدم مع ناس نظاف وكل شيء، ما خير ولا شد لي قهوة يتكيف لي التكروري ولا، فهمتي؟ لا برا دبر راسك معاك ولا برا. عيط لي الصباح ماشيين باش نركبوا من باب سويقه في ال car، عيط لي قال لي توا اليوم ماشيين. قلت له اليوم ماشيين. قال لي اسمع، رد بالك على روحك، نعطيك نصايح. قال لي معناها اول حاجة الكفن ما فيش الكاتب، اخدم باش تعيش، وعرضك الحاجة اللي معناها اللي بيها الفائدة هي صحتك، استحفظ على صحتك. قلت له باهي بابا اللي قلت له. قال لي نعم. نجم نقولوا هالنصايح هذوما كانت بمثابة الموافقة نتاعو على انطلاقتك. هي. وهذا مشان يشجعك. قال لي بعدين انا ماشي للجزائر، فهمني، قال لي انا ننصحك انا هذوما خليهم في راسك. وخليتهم في راسك؟ اي، في راسي الغدوه حتى نموت، وجايت بهم اولادي. شو رايك في الهواية وفي الاحتراف؟ الاحتراف، لا لا، الاحتراف معناها الهواية ما دام صغير، وكيف يحل ولا توا يلعب في الاصاغر ويلعبوه في الاكابر ياخذ ال prime نتاعو، ما عاد مسألة ولات مسألة تاع ماديات. وهي الكورة غرام غرام، هاي الماديات. واحد شنو قبل كان واحد وقت اللي معناها عمل حاجة باهية وفتح عليه ربي يعطيه خدمة. ايش كسبت من الكرة؟ أنا كسبت صحتي أول حاجة. السيرة نتاعي من اللي أنا صغير ما تغيرتش. نحب لا سهريات ولا تكريات ولا شيخات ولا عوادات ولا نعرف كان الرياضة. الغدوة نعمل في الرياضة، وحدي نعمل في الرياضة. ايش قدم الجول او الحارس العروسي السوري للرياضة التونسية عامة وخاصة كرة القدم طيلة حياته الرياضية؟ حياتي قعدت 10 سنين في المنتخب نتاع تونس من اللي كانوا الكل أجانب حتى ولو كل توانسة، وعمري ما خديت لا ورقة حمراء ولا صفر. حتى ملاحظة ولا حتى إقصاء؟ حتى ملاحظة شفائية من الحكم ما خديتهاش عمري، لا ورقة قبل ما كانش لا ورقة صفر ولا أحمر، يعمل لك هكا والمرة الجاية يعمل لك touche. خدمنا بالبداية احنا الكورة، كان مش الترجي والنادي الافريقي ما يلقاوش كورة في تونس. كانت المزاحمة موجودة من أصلها بين الفريقين ولا كيفاش؟ إيه، ديما فما بالطبيعة باب سويقة وباب نار. باب جديد. إيه. وحاجة أخرى، وقت أنا بديت منين في الترجي، ال local نتاعنا الأولاني في باب نار. شوف. جيران الجمعية. احنا صغار نمشيو ناس نساء numéro 2 علي. والافريقي؟ والافريقي غادي قاعد الجمعية. بحيث الجيران بعاد على بعضنا من هنا يعني للباب. ولكن كانت نفسية أخرى. كنا نروحوا مع بعضنا ونطلعوا مع بعضنا، وما عندناش الهدرة توا، معناها كل واحد على زي راسه. اللاعبية أنا نتاع النادي الإفريقي القدم اللي لعبوا معايا من أحسن أصدقائي، كيما صالح عكاشة، كيما بن عمار، كيما عبد السلام الله يرحمه، هادي بن عمار الله يرحمه. ناس كنا نروحوا نلعبوا مع بعضنا، نروحوا فرد كروسة، نروحوا في الكرارس. ما فماش الهدرة هذه. شنو لو كان مش أنا نلعب وأنت تلعب ما تماش رياضة. سي العروسي السوري، فين كان مقر النادي نتاعكم القديم؟ القديم كان في البوسطة هون. البوسطة القديمة طبعا. البوسطة الكبيرة، البوسطة واحدة في باب سويقة. وفوق منها عمارة. هذاك كان النادي نتاع الترجي. وكنتوا تمشيوا بصفة دائمة تجتمعوا غادي؟ اجتماعات غادي. ايوه. والهيئة تجي تجتمع هنا. قداش كان يسيع من تقريبا كبير، يمكن 4 ولا 5 غرف. ايوه. كان فيه طبيب. بعد نقلنا لمحمد الخامس. بعد تاني توا نقلنا، رجعتوا لباب سويقة. عطاونا في نادي. أيوة. اوفر الامكانيات ويجتمعوا فيها. وقت ثم خاطر ثم تمشي لهمشي توا؟ ها؟ تمشي لهمشي؟ نمشي في الاجتماعات اللي يعملوهم هنا في باب سويقة نمشي. كمستشار ولا نمشي عندهم الهيئة المسيرة الكبيرة نسميها مجلس النواب. إذا ثم حاجة يعيطوا لي. سي إبراهيم الغربي والدبب وكل خاطر كل ولاد الترجي. عم العروسي كل حاجة كل عام كيفاش وكل حاجة نعطيهم اللي نعرف. كتاب مفتوح. اللي يجي حتى يجوني من جمعيات أخرين يسألوني على تاريخ جمعياتهم. خاطر أنا بديت معناها نفكر توا مخي ما فهمني. الذاكرة نتاعك باهية. إيه نثبت حتى على ماتش نتاع المينيم اللي لعبته في القبة الأولاني. نثبت عليه. تبارك الله. وشو السر في ذلك؟ سر من عند ربي معناها، وما عنديش وما عملتش في صغري. والتغذية نتاعك كيفاش؟ التغذية ما نتعشى إلا قبل المغرب. المرأة تقول لهم ديما رمضان عندي. ونرقد بكري 10:30 11 يمكن نقعد إذا ثم ماتش كورة نقعد. تتفرج في التلفزة؟ كان ثم رياضة نقعد، ما كانش 10 نحصل فرد صيف ولا شتاء، يسهروا هما على الواحد ولا جريدة ولا راديو، نصنف مصر نصنف تونس ولا 6 نتاع الصباح شتاء ولا صيف وأنا كي العسكري. ما عندي ما نعمل شيء، متقاعد لاباس عليا واحد نقوم نفتح حوايجي نحجم ندور في جنينة شوية على في الدجاج في المنة وكل شيء. تسخن شوية الصباح نركب في كرهبتي ونهبط لتونس، نخلي الكريبه هنا باب سويقة ونمشي لدار التقاعد، نمشي للادارة نتاعنا، نمشي للمدينة، كل على ساقي. معناها المعدل نتاعي 5 كيلومتر في النهار نمشي ماشي. الكهرباء باش توصلني خاطر نقضي باش توصلني البارد وكهو. حتى في الدار يقولوا لي الكهرباء كان سايبه وحده تمشي لباب سويقة وحده، ولا نهار الحد تسيبها تمشي للمنزل. ما تغيبش على المقابلات؟ لا، ما دام Espérance ترجي تلعب هنا نمشي. اما كنت نمشي معاهم لتوتا وتوا ما عادش نمشي، تو ولادي ولاو يمشيو معاهم، ولادي وحفظايا هما اللي يمشيو. وقعدوا من نفس النادي، هواة النادي كلهم، ما فماش شكون من نادي اخر؟ لا لا ما عندناش، الكل محمر وصفر، اولادي وانسابي واولاد اولادي. ما فماش استثناء؟ لا لا لا، ما عندناش مع شكون نلعبوا كان مع بعضنا. قبل ما كانش الاذاعة وما كانش التلفزة، ما كانش وسائل الاعلام اللي من شانها انها تشهر الانسان بسرعة. انت كيفاش تشهرت؟ انا تشهرت بالسلوكي الرياضية وبالقيمه نتاعي. مميزات الحارس الجول كيفاش تشوفها؟ الحارس هي معناها اصعب بلاصة، يلزمها معناها اعتناء اكثر من الملاعبيه الكل. عام 38 جاتنا ستراسبور هزت البطولة تاع فرنسا. نعم. لعبت مع المنتخب نتاع تونس. بعد الماتش ما نقولش بين الممرن نتاعهم وافقوا رايي. بعد الماتش قالوا لي راهو ستراسبور تحب تهزك. تكون ضمن الفريق نتاعها. ايه ضمن الفريق نتاعها. عندنا وانت كنت راغب في هذا؟ ما فعليش. ايه ما كنت تحب تمشي. عندنا اللي المدلك نتاعنا واللي يهز حكة الدواء ولد خالتي. يروح مشى يجري لامي. قال لها راه ولدك باش يهزوه الالمان وما عادش ترى وجهه. الالمان ما هي مع الحدود. قال لها الالمان باش تزيد خوفها. تفاهم معاه، قلت انا ما في علمي شيء. روحت نلقى امي الله يرحمها ويسامحها وانا عايش في رضاها، نلقاها قاعدة على البنك هكا. هديه اللي رضعتها ما تحنش عليك لو كان تمشي للمصارع. عطاوني التذكرة نتاع البابور، التذكرة تقعد عام 37. مشيت لل Transatlantique في ناس صدقيه تو، كان ناس صدقيه تو ناس جمال عبد الناصر. قلت لهم، قالوا لي عندك الحق تقعد عام. عام 38 جاي كاس العالم في باريس، خليت عام 38 مشيت لباريس. بها هي مرساي بعد ليون فرش ال Coupe du monde. تصور سي العروسي لو كان مشيت لستراسبور ونجحت غاديكا، اش كانت تكون حياتك؟ هاني باش نقول لك انا ما نفهم حتى شيء، ووالدي في الهدرة هذه ما يفهم حتى شيء. اش عملت انا؟ هما نازلين في ال Maison Dorée في نهج هولندا، هزوني معاهم، تعشيت معاهم وكل شيء. قلت لهم ستراسبور هذا. اي قلت لهم اسمع، هما باش ياخذوا يتعشاو وباش ياخذوا البابور من بنزرت، خاطر ما تماش بابور من هنا. قعد l'entraîneur وكاتب العام تاعهم. قلت لهم انا ما نقول لكم حتى شيء، عندي رئيس اسمه شادي زيد، هذاك كيف بابا. رئيس جمعية. رئيس جمعية كيف بابا، قلت اكثر من بابا. غدويك الصباح نتقابلوا نهزكم ليه، هو اللي يتفاهم معكم. يفصل النزع. انا ما نعرف شيء. من غدوه مشيت لهم الصباح Maison Dorée، هزيت ريام ال car وقتها شادي زيت الله يرحمه، 8 ناجه من ال car ما هو dentiste هو. وحداها ال fédération فرد عمارة. جامعه. مشيت وهذيك مقدمه في الحفلة الواحد، قال لهم راهو اسمع نقول لكم انا مربيه هذا، قال له sérieux واحد. قال له سي شادي بالعباره هذه، قال له qu'est-ce que vous pensez de lui؟ اش تفكر فيها؟ قال له كيفاش علاش تحبوا تاخذوه؟ قال له اللي شفته نهار تعمل طرح. شو الطرح؟ حكينا عليها الطرح. اللي عملته انا ما اثنين اخرين في ال camp ما يعملوش. شو اللي عملته؟ جاتني نهارتها في نهاري كما يقول الرجل، وهما جايين يفركسوا في الجول. اش قال له؟ وهذا l'entraîneur نتاعهم نتفكر اسمه يهودي اسمه بيبي بلوم autrichien. جات الشادي قال له شنو ال qualité نتاعو اللي تحبوا تاخذوه كل شيء. قال له سي راهو il est sérieux، ولا عنده همله ولا عنده واحد يعرف الخدمة والماكله والكوره، لكن يعرف. قالوا d'après ce que j'ai vu cet après-midi je ferai de lui le meilleur goal de France à la fin de l'année. قالوا لي شفت الشيء اللي ريته فيه اليوم في اخر العام نردوا من احسن حراس فرنسا. عرضت لهم ما مشيتش، لكن التذكرة مشيت بها لكاس العالم. اي الوالدة برك تعرضت ولا الانصار نتاعك؟ لا، ما هو سي ابراهيم المحواشي يسكن في القنطرة. هو يسكن في القنطرة، هو الحكير زاد وقتها هو صغير هو. أيوة. مشى لم ولاد الحومه الكل وعملوا مظاهره، وانا نحجم في حانوت الحجام وهما جاي يا باي هو اللي بيك اللي ماشي في ناج الحلفاوي. قلت له راهي والدتي منعتني فاهم عاش مانيش ماشي. ابراهيم محواشي نجي عليها. فهمتني؟ لو كان كنت انت من الشبان وعشت ما عايشته تونس من الناحية الرياضية. إيه نكون مسرور. اي اش كنت تعمل؟ كنت نعمل ان شاء الله عملته قبل. نكون في المستوى اللي كنت فيه قبل باش ندافع واحد. انا نحكي لك عن حاجة اخرى. انا كنا كي نمشيو نلعبوا في الجزائر مع الجزائر ولا الوهران الجريف، وكنا المراول نتاعنا خاطر فيهم نجمه ولاد، خاطر احنا نجمه ولاد عندنا مراول حمر ونجمه ولاد نصارها اليهود معايا في الفريق، يجيونا ال vestiaire الجزيريه ولا الوهرانيين يفكونا المراول. كيفاش كنتوا تمشيوا للجزائر والمغرب؟ المغرب نمشيو في ال train. قداش تقعدوا؟ نخرجوا 9 نتاع الصباح من هنا، نخرجوا من غدوه في 9، لا نخرجوا 11 نتاع الصباح من لانجار نتاع تونس، 9 نكونوا في الجزائر. يعني قداش من ساعة؟ نباتوا غادي، نتعشاو غادي، ثم الكوشات وثم البرنا restaurant. والجزائر كيف كيف ولا تمشيوا على الحفلات؟ كي نمشيو على الحفلات نمشيو لقسنطينة خاطر قريبة، عنابة قريبة، أما الجي نمشيو على ولا وهران ولا المغرب، نمشيو على ال train. وما كناش نمشيو نعملوا les stages احنا. تربصات. تربصات ما نفعنا تربصات، نمشيو تربصات. الفريق القومي المنتخب يتعمل نهار الجمعة تجيك الاستدعاء، يقول لك كما نقولوا باش تحضر نهار ثلاثة، يجيك الاستدعاء يقول لك نهار الخميس باش تحضر قدام الجامعة باش نمشيو نتمرنوا عند الأول، ومن بعد ماضي ثلاثة اللي يمشي لمكتبه واللي يمشي لخدمته، ونهار الأحد نتقابلوا في الجامعة في أمريكا، يهزونا للمطعم نفطروا والحافلة تهزنا للاستاد. بعد الماتش يعملوا réception في اوتيل من الوتلة، وفي الامان يلا prochaine نمشيو. هذاك هو. كنتوش تاخذوا مكافآت؟ لا، كي نمشيو كيما نقولوا مع الترجي ولا مع المنتخب، وقت نوصلوا للبلاد يعطينا نقولوا احنا argent de poche، خاطر فلوسنا ما تمشيش، يعطيونا الفلوس اللي هما يصرفوهم، احنا ما نصرفوش الفلوس. والجمعية كانت تعطيكم ولا؟ ايه كيف كيف. لا لا، كيف تعمل طرح؟ لا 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 لا، اما كانت تتعاون اللي الناس يبعثوا لهم مكباش ولا وكل شيء وما يعرفوش شكون بعثهم. كانتش الفلوس. مثلا عندنا ملاعبيه مش لازم نسميهم، كانوا كل عام الكبش نتاعو يجي، المراة تقول له هو جابته، تقول له شكون؟ يقول له جابته الحمام، قال لي هز الدار هكا. توا اللي بشي عنده حويجه في ساقيه خير له من اللي يعمل commerce. ايش معناتها؟ ايش تقصد بهذا؟ نقصد وضح. بالطبيعة بعد اللي مثلا بالملايين ولات بالبريمات 500,000 و600,000، يعني نقصد خدمنا بالشهريه ب 450، نخدم شهر ناخذ 450. الشهرية نتاع العمل نتاعك، مش نتاع الرياضة. لا مش بالكورة، ما عاد ما نلعب بالكورة، انا راني مليونير انا تو. لو كان اليوم انت كنت جول العروسي وفي عام 94 هذاك الشيء هذاك راني ملياردير تو، راني مانيش في تونس. راهم فكوك. اي شيء تو ما عادش ولا ثمانية الكورة، ما عادش sport، لا خليه ما عادش sport، تجي من بعد. تو ولات ماديات، عندكش كيفاش يقولوها الدينار ما كانش لا. والمهارة موجودة ولا؟ المهارة لا، ما همش قاعدين يعطيو في المقابل اللي ياخذوا فيه الكرة في تونس، اللي الجمعيات اللي يشجعوا في ملاعبيتهم ويعطيو فيهم في المنح وفي الواحد، الملاعبية ماهيش قاعدة تعطي في الشيء اللي ياخذوا فيه. يمكن ثم ثلاثة جمعيات ولا أربعة اللي شادين شوية هكا مبهتين، أما بقية الكل لا. ونقول لك أنا حاجة بكل صراحة، يمكن نهار آخر بعد عمر طويل تفكروني، إذا باش نستمروا في أربعة باهين وثمانية يلعبوا على البقاء، ما تكونش عندنا بطولة، وما يكونش عندنا فريق قومي باهي زاد. ما يكونش، منين الفريق القومي؟ أنا نجي نلعب كيما أنا نرضى نخسر 4-3 وما نخسرش 1 بلاش، لكن نخسر 4-3. الملاعبية نتاعي عطيتهم شهوة للكون يماركيو، أما لا يلعب لك 1 و10 للتالي، شنو هذا؟ قال شنو باش ما ناكلش 4، ناكل 5 ونماركي 4. هذاك اللي تلعب فيه من قدام ما عادش عنده كيف، الناس الكل ردوا مريرات، مش معقول. في 11 بلاصة، كل بلاصة فيها تعيين تاعها، اللي على اليسار ما على اليسار، واللي على اليمين على اليمين، واللي وال stoppeur stoppeur. هي spectacle رديناه massacre. لو نمشي انا نتفرج في ال Espérance مثلا تلعب مع جمعية مش لازم نسميها، ماتش كامل انا نتفرج في شطر terrain، ايش لعب؟ ال football c'est un spectacle. على كرة القدم هو معنا فرجة. مش فرجة، سيرك. فن ولا لا؟ بعد السيرك ثم الكرة في الرياضة. كيفاش؟ معنى بهلا وهي تمشي ما في السيرك ولا في الملاعب بتاع الكرة، مش في ال boxe ولا في ال athlétisme يجري ولا لا. ال football c'est un spectacle. فرجة. فرجة. شو ستاد باش ولو حتى جمعيتي ما تلعبش نمشي نتفرج كيما نقولوا في جمعيات اخرين، نمشي على خاطر الفنيات مش على خاطر الكورة. من سوء الحظ احنا ما حضرناش على جول العروسي وما تبعناش، حكينا عليه شوية. هالفرجه هذه كيفاش انت كنت تقدمها؟ الحاجات اللي ممكن اللي تبرز فيها كنت تشد الكره بيد واحدة. بيد واحدة نشد. كيفاش راه؟ بيد واحدة، هو عمري ما لعبت بالجواندوات. نلعب كان ديما. علاش؟ خاطر الناس اللي عشقتهم في اللعب نتاعهم يلعبوا بلاش جواندوات. كيما شيزاس هذايا مشى professionnel في فرنسا جول تاع سبورتينغ. لشنو هذايا؟ كنت نمشي وراه باش نتعلم في الفرجمول. من الخيرية نخرج نمشي نجري يتراناه ونجي وراه ونتربع. حتى ولا هو sélectionneur. في مباراة في الجزائر، الدورة نتاع الجزائر، وقتها عينوني احسن حارس في افريقيا الشماليه، وهو حارس. وقت ال arbitre زمر، ربحنا الجزائر وقتها 2-1 في الجزائر، خلي يجري تبس وحطني على عنقه وهزني حتى لل vestiaire. هو كنت انا نمشي وراه نتفرج باش نشوفوا شو يعمل. انا في الفترة نتاعي يهود وفرنسيس وطلايل الكل حضرت. وبعد جول العروسي، ايش عرفت تونس من حراس؟ حراس باهي. بكل موضوعية وبكل صراحه. لا، عندك اللي كان كيما جابت اندري تويل تاع l'UST. لا، نتكلموا في التونسيين. التونسيين عندك المنوبي الله يرحمه، عندك علي دويك، هذوما قول معناها من كانوا هما معايا. بعد جاوا ما بلاش حارس الكرة تفتت له بين يديه، ما يعرفش وين يقف وما يعرفش قوة الحارس شنو هي راهي بتاع تخرج الكرة لازم تعرفها وين باش تموت، مش حتى تعمل شرطنية باش تفهم بها. ما يعرفوش يسكروا les angles كما نقولوا احنا، ي réduit les angles، ما عندهمش anticipation، ما يشموش. انا وقت اللي يدروها هارب نعمل له هكا برك ما عادش نتلاقي هو، ما كورة واحدة هي في ال terrain مش اثنين. مثل اللي جايني مقابلني اللي باش ياكل كورة هذا كان. بسيكولوجيا معناها. ايه بالطبيعه، هو جاي باش يسنطرها لك انت، من يتلاقيك انت اللي قدامي قابل العواد، باش نقعد نعمل لك انا هكا حتى هي تعمل trajectoire نتاعها باش تخلص لك انت نفهم بها انا. لا، كفاية وقت. والبينالتيات كيفاش كنت تشد؟ البينالتيات عمرك ما تمشي قبل ما يضرب الكره. لكن لحظات. ايه، هو يعمل لك وانت يعمل لي. انا نعمل له معناها في mouvement من هنا وما نجنبوش با. ضيعوا شويه. إيه بالطبيعه، قال لك هو الجول شنو؟ علاش ما يتحركش؟ il doit pas bouger، ساقيه ما بدلهمش، اما les gestes نتاعو نجم يعملها. je me prépare، نعرف نفهم الكره اللي باش يضرب البينالتي، شلاوي باليمين باليسار، باش يضربها بالدخلاني بالبراني، هذيك الكل عيش في الكره. كنت مغروم ياسر انا كي يدخل لي بونتو في الليل نقعد نعاودوا 10 مرات. حارس العروسي، كل شيء نعرفوا أن هي مقابلة اللي خذيت فيها أكثر أهداف. اللي خذيت فيها برشا اهداف لعبنا ضد روبي. في فرنسا. فرنسا، فهمتني، عطاونا، لا، استاد فرنسي، عطاونا 5-1. أكثر عدد ممكن من الأهداف. مع الناس البرايمية. 5-1. ومع التوانسة؟ مع التوانسة ما نكذبش عليك، عمري ما كليت أكثر من أربعة خمسة. ماشي. وتتأثرش لما يدخلوا برشا بونتوات؟ لا، ما تأثرش، إذا دخلت فيها ما عادش نحسبها. قداش تقريب من هدف تلقيته معناها ما كانش؟ يمكن مئات، الوف شديت ويمكن مئات دخلوني، اما كنت دائما في المستوى. قلت لك 10 سنين قعدت في المنتخب، من كانوا كلهم نصارى حتى ولاو كلهم مسلمين، ووقتها باش تاخذ بلاصة معاهم يلزم تكون خير من القاوري ب 20,000 مره. فماشي حارس مرمى في السنوات الاخيرة اللي ممكن خذا بقعة جول العروسي؟ اسمع، الحراس صراحة يعني. الحراس نتاعنا اللي تو انا قلتها الجريدة وقتها جاوني للقهوه، قلت لهم ما يعرفوش القانون نتاع المهنة نتاعهم، الالف الباء نتاع الجول نتاع الحارس ما يعرفوش. شو هالالف الباء؟ الالف الباء مثلا في الركنيه يجي يقف في العمود القدامي، كيفاه الكره تجي عالي ساعة ما يخممش كيف يكون واقف وتجي ماشي باش ينقز بالكره، ما ينقزش مليح. وقتاش ينقز؟ وقت اللي يكون يجري، كيف هي غادي وانا هوني باش نطلع لها، كي نعمل ثلاثة خطوات ننقز 2 متر، اما كي نبدا واقف ما ننقزش 10 سنتي. والقوة نتاع الحارس شنو هي؟ وقت تخرج الكرة يجب يعرفها وين باش تموت. تجي في ال poteau الاولاني باش وانت محصور بثلاثة ولا باربعة، ما تنجمش تنقز ويسكروا عليك اثنين، انت من تالي هي تخرج انت بعينك تعرفها باش تموت هنا ولا هنا ولا هنا وتطلع عندك. احنا قبل كان الحارس هو يتحكم في 18 متر، هو 18 متر وهذاك ملكه هو. توا لا، كلهم من تالي ويجي وهو يقف في شطر ال poteau ولا يترمي على الكورة وما يخافش عليها، الوين ترمي عليها ولا ترمي. ما نمشي في الكورة. الحراس نتاعنا اللي خل بونتو ما نمسش الكورة. لا الوقت. ال flageolet نتاعك كيفاش كانت؟ مش نقول لك انا كان يعيطوا لي حويته. حويته. ال poteau نعمل pied كان نعمل l'appel، نعمل نمشي متر ومتر ونص. يعيطوا لي حويته. منهم مرة العروسي ما شبوا كي يشد البينالتي واحد يزيد. ما نحفظهاش انا، هما يغنيوا فيها ولا شكون كان يغنيها؟ الجمهور تاع الاستاد. وقت اللي مثلا نلعبوا مع ايطاليا ولا مع اليوسي تجي الشوطه باهيه، la Russie la Russie la Russie la Russie la Russie galerie، معناها ناس القدماء الكل. انا ما نقولكش انشدهم، هما يفرجوا فيا، انا ما نجمش نشوف اللي عملت وانا يعملوا كل حارس، ولكن الظروف اللي جيت فيها انا جيت تعلمت على قاعدة ما علمنيش ممرن، خاطر الممرن ما ال sélectionneur ما يعلمش، هو اسمه sélectionneur ماهوش entraîneur. تو احنا رديناها في تونس نتاع الفريق القومي entraîneur، هذا entraîneur هو ياخذ les meilleurs joueurs les plus en forme فك الوقت هذاك، هو مش يعلم. كان عنده ممرن يمرن فيه العام الكل، تجي انت تحب في جمعه تبدل له الاسلوب هذاك، انت علاش خذيته؟ على المواهب نتاعو. اي مش باش تعلمه، هو كان يضرب الكره باليسار تقول له لا عاد ضربها باليمين، هو يجري في ال sens هذا من ال sens ديما يدخل له يقول له انت لا العب على touche، مش معقول. tous les systèmes يسمى الكرة مجموعة من الجماعية. اي فما اولا اللعب، اللياقة البدنية. اللعب كيفاش تشوفه؟ علاقته بالممرن مثلا. ها الممرن انا عندي انا الممرن مش يعلم، مش استاذ وتلامذه، لا ينحي les défauts نتاعك، ينحي لك الشيء اللي انت غالط فيه، هذاك ينجم ينحيهولك اذا يكون ذكي. والممرن الباهي الذكي اللي يعرف كما يقول القاوري marier les joueurs، يحط هذا حدا هذا وهذا حدا هذا، الكرة غرام، ولا انت تعمل له تكتيك والاخر يعمل له تكتيك مع يدير له كمبيوتر في راسه كيف الكلام. كرة في علم الغيب ما يعرف احد. انا كي كنت نزوز لل camp ناقف ما نعرفش مش فيه، ما نقولش اني حضرت روحي، لا حضرت روحي بدنيا نفسانيا، اما ال décision وقتها تجيك، نخرج ما نخرجش، نسكر ما نسكرش وقتها. الكورة في علم الغيب. نقول لك حاجة، لو كانت الكورة فيها معناها واحد، راني كل جمعه نربح في البرموسبور، ما نلعبوش. ما تلعبش في كل، ما نلعبوش خاطر ما قلت في علم الغيب. كي ندخل ال terrain، ندخل الملعب وال arbitre يقف في علم الغيب، ما نعرفش واش يصير وقتها. تاكل مش اعمل هكا، مش مفتاح باش تدخلوا في الكوبا انت وتحل الباب، لا. حكيت على دور الممرن ودور اللاعب ودور المتفرج. المتفرج لازم يكون رياضي، يقبل الهزيمة كما يقبل الانتصار، خاطر هذيك داخله في اللعب. ولكن الكلام البضع وكل الهمجية ما تصلحش، خاطر احنا يحب جمعيته يدور عليها من بعد يولي يسب فيه. محبة شنو هذه؟ حب واحد يخنقوه، انت ما جمعيتك وقتاش حاجة بيك، وقت الحاجة مش وقت الرابح، مش وقت تصفق وتشتح وتقول انا من النادي الفلاني. وقت هي في غزة انت تشجعها، تظهر لها المعنويات، تهز الملاعبيه نتاعك، المعنويات نتاعهم هما مغلوبين وانت تهزلهم في المعنويات نتاعهم. هذيك الاحباء الباهي. ودور الصحافة ووسائل الاعلام السمعية البصرية. الصحافة نقول لك بكل صراحة ما ثماش ناس معناها يتكلموا بفنيات رياضية. مسالة ولات نتاع مش نقول لك هذه عنده جمعيته والاخر عنده لك، مش جمعيتك وجمعيتي مع شكون نلعب. تحب جمعيتك تكون واقعي. ساعات تستنى المباراة تتفرج فيها تشوف العكس، واللي يعيد في الماتش ماهوش كيف عليه، او ناقص او متحيز، ما يجيش هذا ما يجيش. تبدا انت الصحافة والميكرو والراديو والواحد تطلب في الناس يكونوا رياضيين وفي المستوى، وانت تعمل الناس تفهم الكورة ولا تفهم؟ انت تجي تقول انت جمعيتك تحبها، تحب جمعيتك، تخسر كل خسرت سهل الاخرى. حتى ساعات في الخاوه يقولوا لي شبيك تقولش عليك ايه، احنا ما نسروش الربح، خسرنا نلعبوا خير منك، شبيك؟ هذه نزاهة، الرياضة نزاهة، مش انت على خاطر عندك ميل لك الجمعية تغطي عليها والاخرى ما تحبهاش. لا هو بلاش جمعية وبلاش انا ما فماش مباراة، لازم الناس يكونوا كل كيف. دور الحكم، دور الحكم لازم يكون عنده لياقه بدنية خارقة للعادة باش يكون حكم باهي، ويكون يدخل الملعب ما عندوش مريول في راسه. حكم كما رئيس المحكمة يطبق القانون ويتلافى الغلطات نتاع الناس اللي تضرب وتعمل، هذاك يتلافاهم، يلزموا يشمهم، يحس بالخطر قبل ما يصير. هي شنو هي؟ مش الاوراق الاحمر والصفر والاحمر، قبل احنا عمره ما زمر لنا وقت طلعنا arbitre تونسي ديما نصارع ولا يهود. شو رايك في الكرة الافريقية، كرة القدم الافريقية؟ قدمت الكرة الافريقية من اللي يسيبوا الملاعبية نتاعهم لأوروبا، من اللي يسيبوا. وفما احنا حاجة المسؤولين على الفريق القومي حقهم عملوا ماشية لافريقيا، ماشية ولا اثنين يشوفوا يقيسوا ولو يخسروا، اما يقوسوا مش نمشيو كيما لاوروبا، احنا مش جايين مع اوروبا. كان ممرن في تونس واحنا ماشيين نجي لهم، بعد مش انا في هو من تلامذتي قال لي مش نلعبوا في نيجيريا، انا مشيت لها نيجيريا، نعرف خلطنا في 6 نتاع الصباح في الطيارة، قعدنا ندوروا يجي ساعة الارض ما حبت مش نهبطوا من البرياض، كي هبطنا حلوا الباب بحوايجنا كانت دخلت البيت في السخون في 8 نتاع الصباح، وهو باش يهزهم تربص. قابلت انا في شارع بورقيبة الممرن، قعدنا نتحدثوا وكل شيء، قال لي شنو؟ قلت اسمع كل شيء، انت وين ماشي تلعب؟ قال لي ماشي نيجيريا. قلت ماشي نيجيريا تلزم في شيء تاع ناس عزز واحد يعملوا cuir غادي، انت هاززهم لجهنم. قلت انا كان كيف نهزهم في الطريق الخضراء ورانيهم في القايله من ماضي ساعة لماضي 3. شو التمثيل؟ لا ما نمشيش نلعب في نيجيريا نلزم البشير. الفرنسيس نعرفوهم، الالمان نعرفوهم، نعرفوا كرتهم وتعلمنا عليهم، d'accord. فهمت؟ اما نمشي نمس ال bourse نتاع اللي باش يلعب معايا. وهذا ولا هذا. ما قلتليش بالضبط شو رايك في عتوقه؟ انا في الفريق القومي، انا معاهم في ال commission. كان زرقاء جول، مشى زرقاء للجزائر، خدينا عتوقه. نتراناو في زويتن ونتراناو في حمام اللمس. وعتوقة هو الكانون يلعب وهو remplaçant. نروحوا من غادي يمشي ياخذ ال goûter نتاعو ونهزوا للشط ولا ال terrain تاع ال volley. هيا عتوقة عمل هكا، هو قال لي قال له عمل عروسي هذا هو كان تساوي واقف في زيت قدامي كل شيء وعامل واحد تاعو وانا نكلم فيه. c'est mon poulain، c'est mon poulain. هو معجب بيه ولا؟ لا باهي، ما طولش ال carrière نتاعو. علاش حسبك انت؟ انا حق على ال carrière نتاعو زاد 3 4 سنين. قداش قعدت تلعب حارس مرمى؟ حارس مرمى قعدت 19 سنة. على طول؟ على طول. واليوم لو كان تشد المرمى وانت عمرك 81 كان تجيب لي ولادي نلعب معاهم. سي العروسي، تلت اللقاء معاك نسمع في صوت سردوق مغروم بال. إيه، عندي دجاج مغروم بهم. قداش عندك من دجاجه ولا من سردوق؟ من اللي كبروا الاولاد ولا ما تتفكرش وقت انا ماشي وما يتبعوا فيا، وانت ترمي في الواحد وهم يتبعوا. قداش عندك من دجاجه؟ توا عندي سردوك ودجاجه مازال. هكا هو. كيفاش القول العروسي الحارس القديم والقدير يقضي النهار نتاعو؟ نهار كيفاش؟ انا اول صباح نقوم نرقد ساعة، الا ما ثماش رياضة ما نسهرش ياسر، 10:30 نرقد على روحي. الصباح نهبط تونس نقضي على روحي، نقضي خليتي. طيب، في السيارة؟ السيارة خليها غادي، صبح في العباسية، نقعد في العباسية. القهوة. القهوة. اش تقعد تعمل غادي؟ نقعد، أنا عندي ناس يجوا يقعدوا معانا. تلعبش الورق ولا حاجة؟ لا، كارطة ما نلعبش، لا رمي ولا ربي ولا شكوبة. لا شكوبة، نقعدوا نحكي. وتتفرج ولا؟ ها؟ تتفرجش؟ نتفرج ساعات كي تبدا لعبة فيها حماس شوية نتفرج من بعيد. بعد نمشي. علاش العباسية؟ العباسية خاطر مني كنت نسكت في الحفية. ايوه. هذيك حومتي. قعدت وفي ليها. أنا نسكن من عام 42 في باردو، وعمري ما قعدت في قهوة في باردو، وعمري ما دخلت ال marché نتاع باردو. قعدت متعلق باب سويقة والحلفاوي. كي ما تمشيش نهار باب سويقة تنقصك حاجة؟ لا، نمشي من غدا كي نمشي ما هو لاباس ما هو لاباس ما هو لاباس ما هو لاباس، حتى من الززار، حتى من القهواجي، من بياع الجرايد، كل شيء. ملي وليت سن نقعد في القهوة نقعد هنا. علاش؟ كانت تلم الرياضيين هنا، وكان مولاه رشيد غانم هو كان عضو في الترجي. هذيك هي القهوة تاع الرياضيين. النادي نتاعك هذا النادي نتاعي. الصباح بارك نجي القهوة، العشية ما نهبطش من الدار. ماناش تقعد تعمل تتفرج في الناس ولا تقرا جريدة ولا معناها تتحدث مع الرياضيين؟ الكثرة اللي هنا معناها 90% من الترجي، الناس الكل. معناها نتحدثوا على الترجي، نتحدثوا على الماتشات اللي باش نعملوهم ولا اللي عملناهم. ما نقعدوش في قهوة أخرى. عندك هذه ولا القهوة هذه، كتبدا معبية القهوة هذه نقعدوا في القهوة الأخرى. معناها تربينا هنا. أي باب سويقة نفسه هو كان يجمع كذلك الفنانين والأدباء وغيرهم. الأدباء قهوة تارزانكا هذه كانوا يقعدوا فيها معناها الأدباء كرباكا والناس اللي معناها متثقفة بالكدا. هذه قهوة الرياضيين. ومن بعد حلينا القهوة أنا ودراوة، حلينا القهوة هنا. جمعت تحت سور عشرتهمش. إيه، جمعت تحت السور، ما كنا بالقدر معناها الناس كبار ما نقعدوش معاهم، نقعدوا احنا جماعة الكرة نقعدوا مع بعضنا. شكون مثلا من جماعة تحت سور اللي تذكرهم واللي اللي عرفتهم شخصيا؟ حمدي العقربي هنا يجي يلعب بالتريسيتي هنا في القهوة في العباسية. عندك كرباكا، معناها ناس شعراء نتاع التمثيل ونتاع الواحد. هذه قهوة الرياضي وهذيك قهوة الفنانين، معناها المغنيين الممثلين الكل. والسهرات نتاع باب سويقة وخاصة في رمضان كنتش تمشي لها؟ تعيش كانت الحلفاويين عندنا باب سويقة والحلفاويين كأنه معناها حاجة من بدنا. معناها كي نمشي لبلاصة أخرى نقعد نهارين ثلاثة مثلا، نمشي على أولادي، عندي بنتي في المحمدية ولا نمشي، معناها يقعد لي حاجة ناقصة لازم نجي لباب سويقة. أولا ساعة الخبز نتاعي ما ناخذ إلا من هون، القضية نتاعي ما ناخذها إلا من هون. شو الجو اللي يقع بعد ما تربحوا مقابلة؟ تهبط الناس تتصفق لهنا، معناها كأنه نهار مثلا عيد، كل نهار حد اللي يحب ياخذ النتيجة نتاع الترجي والواحد يجي لباب سويقة، خاطر ما ثماش لا راديو لا تلفزيون. وكي تخسروا؟ كيف تلقى الدنيا خالية فارغة. هكا هو، إذا جات الباب السويقة وتلقى الدنيا معبية يعرف الترجي ربحت. هكا هو. وإلا ال Espérance خسرت كل واحد يروح لداره. هكا هو، ما نتقابلوا نهار الاثنين نبداو متبالين شوية. بحيث الصبحية تقضيها بين القهوة والمشي والمرشيات والقضيات. بعد الأول ما نهبط. هاكا نخدم في الجنينة نعمل. تعمل مغروم بالجنينه. Oui، نخدم نغسل، ناخذ الكرهبة الكراج، فهمتني؟ معناها ديما l'activité و le meilleur sport، احسن رياضة هي المشي. تقلقش؟ ما نقلقش، نفطر، نرتاح شويه، عندي جرايد فما في الليل. تقرا جرايد؟ نقرا جرايد. شو اللي يجبك اكثر في الجرايد؟ يعني الصفحات الرياضية ولا؟ الرياضية وحتى السياسيه، والواحد نقرا الكل، بعدين خديت الجريدة. والفن الفن عندي مغروم شويه، عندي ترانزستور نحطه بحذايا، نصنف في الشرق، ما فماش حاجة باهيه في تونس نصنفها، ما كانش نصنف. شكون المطربين والمطربات اللي تميل لهم اكثر؟ تاع ال génération تاعي، تاع عمريان، عبد الوهاب وام كلثوم. وفي التوانسة؟ في تونس الكل نصنفهم كل، ما نمشيش للقرطاج ولا ال théâtre ولا ما نمشيش. ما تخرجش؟ لا، ما نخرجش. في الليل ما تخرجش؟ لا لا. من اصل الدنيا ولا؟ لا لا. من كبرت؟ من صغري كان شيء لما في العائلة ولا ماشي تو انا بحضايا عندي، بارك الله، قلت لك بنتي طبيبه، عندي بنتي في ديسلدورف، هذاك ولدي، عندي واحدة في ليون وواحدة في مارسيل واخرى في تونس. قداش تبارك الله عندك؟ عندي تسعه. تزوجت متاخرة؟ انا لا، 42 تعرست، 42 عرست في باردو زاد، ناس كريت هنا، من بعد شريت الدار هذه نتاع واحد commandant فرنساوي، انا كنت اول تونسي هنا. كيف مثلا واحد جاي لدار عم العروسي يا ترى يقول له ولا دار عم العروسي يقول لك ال numéro الفلاني. توا القائل ان يقول توا حارس نتاع السنوات الاخيرة يكون مشهور يتعرف، لكن انت حارس. ما هو الناس تقول، ما هو الناس. إيه، الشباب السر في الشباب يسمع يقولوا هذا هذاك، ساعات يجيبوا لي اولادهم يقولوا هذا قلت لك عليه عمك العروس، هو يقول يقول لك شايف هذا، يقول له هذايا انا كنت نقف في البيت الدورة يجوني حتى العباسية، وإذا صارت مشكلة في الكورة يجوني من باب نار، من باب جديد، واحد هاو نمشوا لعم العروسي. وقتاش خذيت رخصة السياقة نتاعك؟ عام 43، شوف انا عام 43 وعمري سيقورتا ما نمشي لها كان باش نخلص العام. ما خذيت حتى مخالفة؟ لا مخالفة لا عملت حادث، لا ضربوني لا ضرب. وما حطولكش sabot ولا حاجة؟ لا، أنا يحطوا لي، علاش ما نخليهاش هنا؟ ولا يحطوا لي sabot، نمشي يحشموا مني ما يهزوهاش، يبعثوا معايا واحد يحلها، ما يخلقش الناس هنا. السيارة نتاعك هذه تونس 24. هذه جبتها من باريس، وقت مشيت للسعودية كي جيت مروح جيت على باريس، خذيتها من غادي عام 70. وقداش كسبت من سيارة؟ كانت عندي واحدة traction قبل ما نمشي للسعودية بعد. ايوه. traction 11 normale، فهمني. وقبل كانت عندي بيجو 202، بعد كي traction كي جيت ماشي للسعودية بعتها، كي جيت مروح شريت هذه من باريس. وقعدت وفي لها حتى الآن؟ عشيرتي هذه. ما تعملش سرعة؟ لا. قداش تمشي تقريبا؟ نمشي أنا بقانون الحاكم 50 في الساعة، 60 في الساعة، وين ثم البلاكة نمشي كيف كيف. يمكن نمشي شوية في l'autoroute خاطر مسموح فيها. ولا عمري ضربت واحد ولا ضربني واحد. كنت تحلم باش تشوف الظروف الحالية نتاع كرة القدم الموجودة الآن في تونس؟ لا. والملاعب؟ لا. والإمكانيات؟ كنا نشوفوهم. والوسائل الإعلام إلى آخره. تعرف أنا وقتاش بديت نفهم اللي الكرة يلزمك الشيء هذاك؟ وقت مشيت عام 38 في كأس العالم. في باريس. في باريس حضرت على كأس العالم، وقتها نتفرج في الماتشوات وشفت مازالوا كي بناو ال Parc des Princes، فهمتني؟ قلت احنا نلعبوا في الصحراء. بتصير تخرج معناها ساقيك مجروحة معمولة، فهمتني؟ توا مسألة أخرى ولات معناها كأنهم إن شاء الله يكونوا في المستوى نتاع أوروبا. كنت تتمنى باش تلعب في ملعب كيف هذايا؟ بالطبيعة كل واحد اللي عنده carrière يقول له كان جيت أنا في العهد هذايا كنت نعمل خير من هكا. كل واحد هذا، مش أنا نقولها، كل واحد حتى في المهنة ولا في قراية ولا في واحد. بالطبيعة وقت اللي تكون مثلا عينيك مغمضة وتحل تلقى الضوء، مش كيف كيف. احنا كنا نخدموا ونلعبوا، نقراو ونلعبوا، توا ولات الكورة مهنة. التجهيزات هذه حلم، هذا حلم، ما كناش نظنوا باش معناها نوصلوا في الدرجة هذه. الشيء اللي عملناه شيء من معناها من. وهذا كان باش نربحوه، وهذا معناه تحضير للشباب الطالع ان شاء الله يكون في المستوى. اما احنا كما يقولوها بنينا وهما يكملوا، احنا ركزنا الساس وهما يكملوا. شو الشيء اللي يقلقك في الحياة؟ والله ما عندي ما يقلقني حتى شيء، على خاطر انا عندي بالي واسع ونمشي مع الناس الكل كيف كيف، كل واحد يمشي له بناس. وش هو الشيء اللي يسعدك أكثر؟ والله كان اللي يسعدني هي معناها الهدوء، شيء الباهي، معناها اللي ماهوش معناها شيء ما العوج ما ينحلوش. كنت ما كنتش كوارجي، اش كنت تكون؟ نكون كوارجي. ماشي أمنية حبيت تحققها وما حققتهاش؟ لا والله ما نقولكش، ما نكذبش عليك، ما عنديش، ما نتأسفش على حتى شيء. الأمنية كانت قبل ما نمشي للسعودية، كنت حبيت مشيت عديت 3 سنين غادي، عملت 7 عمرات، 3 حجات، والحمد لله نخدم على روحي، خرجت معناها دوسية أبيض مع ربي ومع عبادي والحمد لله. العروسي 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 العروسي.